دي اخر صفحه. يلا. محتواه عباره عن ايه؟ محتواه عباره عن انه كفايه، ده كفايه، ده كفايه، اصبر، ده كفايه محتويات ده كفايه محتويات ده كفايه محتويات مقبره توت عنخ امون، ده كفايه محتويات مقبره توت عنخ امون اللي اتعرضت لاول مره. وانا شعري مظبوط؟ ممكن اسال الاسئله اللي هي ليها علاقه بشكلي مظبوط، شعري مظبوط؟ مش هتنزل. لا ما تسكت، ما انا عايز اقولها. انا اللي هقولها. انت اللي هقولها وانت هتبص لي. ماشي. ده مفروده. انا عايزك تبص هو بيرك اصلا. احسن لا يفصل. هاتوا ثانيه. انا ما كتش. لا زي ما احنا نتكلم في لا، انا عايز ابدا من الاول عشان المود مختلف، عايز اغير المود. لا انا مش عايز اقول، مش عايز اهبط. ليه؟ دي وحدتي الفندقيه. وارجع لريل 27 بتاعت وارجع لريل 27 بتاعت تسعير العقارات عشان تفهم السبب. ان متوسط العائد على الاستثمار يعني مثلا متعارف عليه توصل ل7 سنين. 7 سنين 10 سنين اقساط. احلى 200 جنيه. هي هبله يعني، فاهم؟ زي اللي عاملها هبله، زي اللي عاملها، لان انا كنت عاملها احلى. شفت يا عم انا كده يعني؟ حرام عليك، حرام عليك.